ما في داعي، انت رح توصل له اياهم بشكل شخصي. لا تقلي مالك رايح على العزيمة؟ بلا، وانت رح تروح معي. انا؟ بس بابا انا ما عزمني ابو الوليد، يعني بركي تضايق من هالحركة؟ لما بيبعت مسعود ليعزمنا وانت موجود وما بيعمل لك قيمة، ايه هون لازم نفهمهم ونعلمهم كيف يعملوا لنا قيمة. بس والله يا بابا انا عم اقول بلا ما نضايق هلا حدا مثل ابو الوليد. انا بصراحة انا اذني قلبي من اخر مرة بالمشفى، من بعدها صرت عم خاف عليك كثير. شوف، ما في حدا بينبسط لما بتكبر وبتطلع من تحت جناحه، بس بآخر اللعبة كمان ما حدا بيضل بمكانه. نحن لازم نبعث رسالة لأبو الوليد إنه مكملين، وعم نستنى رسالته الثانية وعم نتوقعها. كبير يا أبو رائد، كبير. الله يخلي لنا إياك شمعة فوق راسنا. روح هلا على شغلك وجهز لي حالك للمساء. والحق عليك، حق علي أنا، أنا اللي نسيت الدواء. واحد مثلك ما لازم يموت موتة ربه، واحد مثلك لازم يموت قتل.